لا، قربوا عليه، قربوا بس، قربوا بعد هيك هيك قربوا. شلون هسه نقرب؟ شوفوا هنا ركبنا. ها، قولي لهم، ما تحكين. خل تجي شو اسمها. تعالي مريم، فهميهم ركبنا كوكي. فهمهم وتقلهم. شوفوا، طبعا هي كان شعرها اسود كليته حنه، تمام. المهم ما تقبل الزمن. لا، خل تلزمني عادي. يزميني، شنو السالفه؟ شوفوا، كان شعرها اسود وبيه حنة وبيه اكثر من لون، فسوينا هي لها. الصراحة الصالونات كلها تشهد. والله. انا رحت لها أكثر ما من ياخذ لون. شعر لون، لان انا شعري شو اسمه لون. شوفوا الجمال. بيه حنة هواي، هم إيه. يدرون يعني حنة كلش هواي احنا لما بشعري. طلعنا لها هيك لون على شقارات، شوفوا. ركبنا خصل طبعا كوكيز. ركبنا خصل كوكيز. كم خصلة هاي؟ 60. هاي 60، بس باعوا شلون كثيفات، شعر طبيعي عندنا ومسوين عليهن عروض. ايش طالع زنيبي؟ لا ترجعين اليوم، لا ترجعين. شنو رايكم؟ كتبوا لنا. قولوا شنو رايكم بزنيبه؟ باكر نجيب شانك وما نطلع لاي اعلان. شو تقولين؟ نعم، ايه، دزيتين دزين. باكر نجيب شانك لو لا؟ قولن. شنو عندكم حلو. اسئله؟ متوفر عندنا جميع اقسام الاظافر، الميك اب والشعر، كله ايش قد عندنا. السعر هيك يردون صبغ طفل الجولات؟ حسب سحب وصبغ واحد شوي. هذا الجهاز راح يطفي. عادي، شوي مريم. ما بيه يلا، شحن. خلي حمود يحكي لكم. سحب وصبغ كل اطوال الشعر، لازم تجون للصالون، بس هنا هم خل يشوفون لانه هنا هم يدوخون. لازم تجون للصالون، احنا نشوفكم، نسوي لكم معاينة على الشعر، نشوفكم داخل الصالون ونقرر. بس هي تبدي القصير من 50 الى 150 فما فوق، حسب طول وكثافه الشعر. ويا سحب وصبغ لازم تسوون معالج، على المعالج اذا سويتي سحب وصبغ نسوي لك تخفيض 50%. يقول أنا غيرنا لكم زينب من والى. ضيفوا حساب الصالون. لا عمر. يا يضيفونا، قاموا يبلغون عليك. ما ليش دخل فيهم، خليهم. دق بلاغات. ايش طالعه عمي؟